والله قلبي معترق، والله والله فلوسي والعباس ابو فاضل، كل فلس كل فلس، والله مكسور ظهري وام البنين، وام البنين، والله مكسور ظهري على فلوسي. هاي تعبي حلالي، صار لي سنين اشتغل. اخر شي بابا قال لي روح رجعي اشتغلي، اوقفي على حيلك، اشتغلي، كوني نفسك، اوقفي على حيلك بناية صحيحة، عوفي هذا ما يستاهلك، اللي يبوق مرته ايش تتوقعون؟ اللي يبوق مرته هذا ما بيه خير بعد. والله يعني ما ادري، يعني أنا مرتي صار لي 12 سنة وياه، 12. والله وقفت بوجه أبويا، وقفت بوجه أبويا على مودي، والله قلت لهم لا هو لو أحرق نفسي، والله ندمانة. المهم رجعت أشتغل على حب الله ورسوله. يوم السبت أخذت أبويا وأمي دا أجيب بضاعة، هو إجي مراقبني، شال ما أعرف، قايل لي أحد ما أعرف. إجي شلب إلا نروح بيت عمه، نص الطريق إجا أبوه، ظل نحكي، قلت لهم يابا ما أريد، أنا عصبية يابا ما أريده، خلي يعوفني بحالي، فلوسي خربيها خلي ياخذها، بنتي يمه، غراضي يمه، ما أريده، ما أريده بعد، شو أسوي بيه؟ شو أسوي بيه؟ خرب الفلوس.